Mustafa Berif, president of the Association of National Olympic Committees of Africa, said China will organize the best Winter Olympics. أنا كنت حاضر في الألعاب متاع 2008 في بيجين، وكنت منبهر بأحسن وأحسن تنظيم اللي شفته منذ زمان، وأكيد أن راح تكون في نفس الوقت في الألعاب الجاية اللي راح تبدأ 4 فبراير الجاي. إن شاء الله تكون الأمور جد إيجابية إن شاء الله في العالم في الألعاب الشتوية. ولازم كل واحد فينا ياخذ المسؤولية تاعو ويعرف المكان تاعو. ما لازمش ندخلوا السياسة في الرياضة والرياضة في السياسة وكذا ونسيسوا الرياضة، هذا مش مقبول. وانتم عارفين الفيلوزوفية نتاع اللجنة الأولمبية الدولية والأولمبيك تشارت ما تسمح هذا الشيء. ANOCA is an international organization that unites the 54 National Olympic Committees of Africa. It is currently headquartered in Abuja, Nigeria.